السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الأعزاء، أهلا بكم من جديد. بهذا الفيديو ما راح أحكي عن معلم سياحي، وإنما راح أحكي عن شغلة مهمة كتير نحن كمسلمين، ألا وهو المسجد الأقصى. المسجد الأقصى أحد أكبر مساجد العالم، وأحد المساجد الثلاثة التي يشد المسلمون الرحال إليها، وهو أيضا أول قبلتين في الإسلام. يقع داخل البلدة القديمة بالقدس في فلسطين، وهو كامل المنطقة المحاطة بسور، واسم لكل ما هو داخل سور المسجد الأقصى الواقع في أقصى الزاوية الجنوبية الشرقية من البلدة القديمة المسورة. سنتحدث عن تاريخ الانتهاكات للمسجد الأقصى. عرض المسجد الأقصى للعديد من الانتهاكات منذ أن أقدمت إسرائيل على احتلال القدس الشرقية قبل نحو نصف قرن، وفيما يلي أبرز الانتهاكات التي تعرض إليها الحرم القدسي الشريف منذ عام 1967. تعرض المسجد الأقصى بمدينة القدس منذ احتلاله في 10 من حزيران عام 1967 لسلسلة طويلة من الانتهاكات الإسرائيلية، وسنستعرض في هذا التقرير أهم من هذه الانتهاكات وفق ما ورد في تقارير صحفية وفي تقارير حقوقية وثقتها مؤسسة القدس الدولية. عقب احتلال القدس ومن ضمنها المسجد الأقصى عام 1967، استولت سلطات الاحتلال على مفاتيح باب المغاربة، وهو أحد الأبواب العشرة المفتوحة في المسجد الأقصى، ويقع في أقصى زاويته الغربية الجنوبية. ويخصص هذا الباب اليوم لدخول السياح إلى المسجد الأقصى، وكذلك لاقتحامات المستوطنين له، وتتحكم الشرطة الإسرائيلية فيه تحكما كاملا. في 21 آب من عام 1969 قام الأسترالي الصهيوني دينس روهن بإشعال النيران في الجامع القبلي، أحد مصليات المسجد الأقصى، وأتى الحريق حينها على منبر صلاح الدين الأيوبي ومحراب زكريا ومسجد عمر، وتضررت 3 من أروقة الجامع وسقف الجهة الشرقية له. شهد المسجد الأقصى خلال الثمانينيات محاولات عديدة من مجموعات استيطانية لتنفيذ مجازر فيه أو تفجير قبة الصخرة. وفي عام 1982 حاولت إحدى المجموعات السرية اليهودية تفجير مصلى قبة الصخرة، ولكن هذه الخطة أفشلت عندما تم اكتشاف المتفجرات قبل انفجارها. وفي العام نفسه نجح أحد المتطرفين اليهود في اقتحام مصلى قبة الصخرة وأطلق النار على الموجودين، فقتل فلسطينيين 2. وفي عام 1984 أعلن عن كشف خلية سرية في سلاح الجو في الجيش الإسرائيلي كانت تخطط لقصف المسجد الأقصى من الجو. وشهدت سنوات التسعينيات تصعيدا آخر ضد الوجود العربي والإسلامي في الأقصى، فقد احتشد الفلسطينيون في أكتوبر عام 1990 في المسجد لصد المستوطنين الذين أعلنوا نيتهم وضع حجر الأساس لبناء الهيكل الثالث داخل المسجد. وفتحت الشرطة نيرانها على الفلسطينيين بكثافة، فقتل حينها 21 فلسطيني. فيما بعد عرفت هذه الجريمة بمذبحة الأقصى الأولى. أما مذبحة الأقصى الثانية فقد اندلعت في 25 سبتمبر عام 1996 عندما أعلن فتح نفق في محيط المسجد الأقصى، وقد اندلعت على إثر ذلك هبة النفق قتل فيها 63 فلسطيني. أما في عام 2000 فقد اندلعت شرارة الانتفاضة الفلسطينية الثانية من قلب مسجد الأقصى عندما اقتحمه أرييل شارون الذي كان في حينها رئيس المعارضة في الكنيست ممثلا حزب الليكود. وعملت إسرائيل منذ بداية الألفية الثالثة على تكثيف مخططاتها التهويدية حول المسجد الأقصى وفي محيطه. فبحسب تقارير مؤسسة القدس الدولية يعتبر عام 2010 المنعطف الأخطر نحو شروع اليهود ببناء المعالم اليهودية الضخمة في محيط الأقصى. فقد افتتح في العام 2010 كنيس الخراب، وهو أكبر كنيس في البلدة القديمة ولا يبعد سوى أمتار قليلة عن المسجد. يعتبر عام 2015 منعطفا خطيرا آخر فيما يتعلق بالاعتداء على المسجد الأقصى، باعتباره العام الذي شهد أشرس محاولة إسرائيلية لفرض مخطط التقسيم الزماني والمكاني على اقتحامات المستوطنين، وهي مستمرة منذ عام 1967، ولكنها شهدت التصعيد الأكثر في عام 2016، إذ وصل عدد المستوطنين الذين اقتحموا المسجد الأقصى خلال العام الماضي ما يقارب 14,000 مستوطن، في حين كانوا في العام 2009 ما يقارب 5,600 مستوطن. أما اليوم تتصدر المواجهات في محيط المسجد الأقصى بعد اعتداء قوات إسرائيلية على المصلين الساحات الفلسطينية المتفجرة المشتعلة
رفضا لسياسات الاحتلال، إلى جانب ملف حي الشيخ جراح الذي ينتظر الحسم بالمحاكم الإسرائيلية منذ عام 2010. يذكر أن اشتباكات جديدة اندلعت أمس الأحد يوافق 9 أيار بين متظاهرين فلسطينيين وشرطة الاحتلال خارج البلدة القديمة بالقدس المحتلة، مع أداء عشرات الآلاف من المصلين صلاتي العشاء والقيام بالمسجد الأقصى احتفالا بليلة القدر. وألقى شبان فلسطينيون الحجارة وأشعلوا النيران وهدموا حواجز الشرطة في الشوارع المؤدية إلى بوابات البلدة القديمة، بينما استخدم خيال من الشرطة قنابل صوت وخراطيم المياه لصدهم، وأصيب أكثر من 90 شخصا بجروح في المواجهات، بما يرفع عدد المصابين الفلسطينيين منذ ليلتين إلى أكثر من 300 فلسطيني. وعلى إثر ذلك فإن مدينة القدس تعيش حالة من الهدوء الحذر في أعقاب ليلتين من المواجهات بين شبان فلسطينيين وجنود إسرائيليين. وفي صباح يوم الاثنين اعتدت قوات إسرائيلية ومستوطنون على نواب عرب في الكنيست الإسرائيلي وفلسطينيين معتصمين في حي الشيخ جراح وسط القدس المحتلة. وأفاد شهود عيان بأن زعيم حزب الصهيونية الدينية يميني متطرف بتسلائيل سموتريتش وإتمار بن جبير زعيم حزب الجبهة اليهودية يميني متطرف أيضا اقتحما حي الشيخ جراح بهدف دعم اعتداءات المستوطنين على الفلسطينيين. وذكر الشهود أن فلسطينيين معتصمين في الحي ونوابا عربا بالكنيست من بينهم رئيس القائمة العربية المشتركة أيمن عودة والنائب أسامة السعدي تصدوا لهم قبل أن تعتدي قوات الاحتلال والمستوطنين عليهم بالضرب. وقامت قوات الاحتلال باعتقال عدد من الفلسطينيين المعتصمين في الحي، بينهم أفراد أسرة حسب الشهود، ولكن ما لبثت قوات الاحتلال الإسرائيلية إلا وانسحبت من باحات المسجد الأقصى بعد اقتحام استمر 4 ساعات صباح الاثنين. وبعد أن أغلقت الشرطة الإسرائيلية أبواب الأقصى لفترة من الوقت انسحبت من ساحاته، وتم إعادة فتح الأبواب حيث عاد المصلون للدخول إلى المسجد. ودخل الفلسطينيون المسجد مهللين مكبرين، تعالت الهتافات الله أكبر. وأكدت وسائل إعلام فلسطينية مساء يوم الاثنين إطلاق رشقات صاروخية من قطاع غزة إلى المستوطنات بغلاف القطاع، مشيرة إلى عدد من الصواريخ داخل مدينة القدس ودوي لصفارات الإنذار من طائرات الاحتلال الحربية استهدفت موقع مهاجر تابع للمقاومة غرب رفح جنوب قطاع غزة. لم يكن الأمر صدفة كما يعتقد، ولكن تم التحقق من أن في مطلع شهر رمضان كانت قد أعلنت جماعات استيطانية عن تنفيذ اقتحام كبير للمسجد الأقصى يوم 28 رمضان يوم الاثنين، بمناسبة ما يسمى بيوم القدس العبري الذي احتلت فيه إسرائيل القدس الشرقية عام 1967. لماذا الآن تمثل قضية حي الشيخ جراح بالقدس عنصرا مهما ساهم في إشعال الموقف في الوقت الحالي، إذ يسود التوتر في صفوف الفلسطينيين منذ بداية شهر رمضان، كما يشارك ناشطون فلسطينيون وأهالي حي الشيخ جراح في احتجاجات متواصلة اعتراضا على إخلاء محتمل لمنازل سكان في الحي لصالح جمعيات استيطانية إسرائيلية. وكان إسرائيليون قد حصلوا بدعم من المحاكم على منازل في الشيخ جراح بالقدس الشرقية، مستندين إلى أن عائلات يهودية كانت تعيش هناك قبل حرب 1948 يريدون إخلاء 58 فلسطينيا آخر وفقا لمنظمة السلام الآن. على الجانب الآخر يعتبر مراقبون أن قضية الشيخ جراح جاءت لبنيامين نتنياهو في الوقت المناسب، إذ أن الرجل يسعى لتثبيت نفسه والبقاء في منصبه، خاصة بعد أن كان قد فشل في جهوده لتشكيل الحكومة الإسرائيلية في وقت يواجه فيه تهما بالفساد قد تدخله السجن في حالة لم يبقى في منصبه. ومن ثم فإنه يفعل كل ما بوسعه كي يثبت للإسرائيليين بأنه الرجل القوي القادر على ضبط الأمور. برأيكم لماذا جاء التصعيد في القدس في هذا الوقت؟ طبعا هاشتاغ أنقذوا حي الشيخ جراح يواصل التفاعل عربيا وعالميا، ويدفع السياسيين والمشاهير للتفاعل معه والمطالبة بإيقاف الاحتلال. كما ولم يبقى الأمر في عالم المواقع الاجتماعية، فانعكس أيضا على شوارع كثير من المدن في العالم العربي وأيضا في بعض الدول الأوروبية.
إخواننا الأعزاء، إن أقل ما يجب أن نقدمه لأهلنا في فلسطين أن ندعو في هذه الأوقات المباركة لأهلنا في غزة والقدس، لعل الله يرفع عنهم هذه المذابح ويتقبل شهداءهم ويرحمهم، ونرسل سلامنا لأهالينا في القدس بأن الله معهم، وندعو لهم بالفرج العاجل إن شاء الله. وإلى هنا نكون قد انتهينا من هذا الفيديو. نرجو منكم الدعاء لأهلنا في القدس وفي جميع الدول المحتلة، وشكرا لحسن استماعكم، ودمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.